السلام عليكم. ان شاء الله غادي ندوزو لا بارتي نيميرو 4 بطبيعه الحال في الدرس ديال الكالكول تريغونومتريك مستوى طرون كومان سيونتيفيك بيان. في طبيعه الحال هاد لا بارتي غادي نهضروا على لي زيكواسيون تريغونومتريك، يعني المعادلات المثلثيه. بالنسبه لهاد لي زيكواسيون تريغونومتريك كاينه اللي متعلقه بالكوسينوس واللي متعلقه بالسينوس واللي متعلقه بالطونجونت. غنخدموا كل وحده والقاعده ديالها. بالنسبه لهاد لي زيكواسيون يمكن في لا كيسيون يعطيكم مثلا ريزودغ دون ار، يعني لا ريزوليسيون دون ار، يعني الحلول مجموع حلول ديال هاد المعادله في مجموعه ار كامله هي مجموعه الاعداد الحقيقيه، يعني اونسومبل دي نومبر ريال. ولا يمكن يفرضوا عليك واحد لانترفال، يعني يقول لك ريزودغ مثلا sur l'intervalle 0 pi يعني 0 jusqu'à pi l'équation suivante اللي هي مثلا sinus de x est égal quelque chose est égal à 1 demi ou bien racine carrée de 3 sur 2. d'accord. donc هنا في لي زيكواسيون خص تعرف ان خاص تعرف القاعده ديال السينوس وديال الكوس وديال الطونجونت. ها وحده. المساله الثانيه خاص تعرف واش فارضين علينا اننا نخدموا اون جينيرال يعني في ار، ولا فارضين علينا اننا نخدموا في واحد المجال معين. صافي مزيان. هادشي كامل ان شاء الله غادي نديرو في هاد الحصه، ولكن حاولوا تركزوا معايا. انا دابا كندوي على لي زيكواسيون، ما كندويش على لي زينيكواسيون. لي زيكواسيون كيفاش كنخرجوهم هي اللي غادي ندير في هاد الحصه، باش الحصه الموليه ان شاء الله ندير لي زينيكواسيون. دونك نبداو ان شاء الله. بالنسبه لا بارتي الاولى يعني الحاله الاولى كان نيميرو 1. كان نيميرو 1 سي عندنا الكوسينوس، ركزوا معايا مزيان، كوسينوس دو x est égal à a. صافي مزيان. الا عندي الكوس ديال واحد الزاويه كيساوي لي واحد العدد، هاد العدد هذا بطبيعه الحال كينتمي ل a. كاينين هنا جوج ديال الحالات، ركزوا معايا مزيان. الا عندك هاد a كينتمي للمجال من موان 1 jusqu'à 1، داكار، من موان 1 jusqu'à 1. هاد المعادله عندها حلول. شحال من حل الله اعلم، تنشوفوا يعني باقي ما عرفناش. دونك نعاود، عندنا الكوس ديال واحد الزاويه كيساوي لي واحد العدد. هاد العدد الا كان محصور ما بين ناقص واحد وواحد يساوي لي ناقص واحد، ولا يساوي واحد، ولا محصور بيناتهم. صافي مزيان باش كلشي يفهم. دونك الا عندي هاد المساله هادي، دونك ليكواسيون ممكن تقول بان ليكواسيون admet des solutions، يعني المعادله راه عندها حلول. شنو هما باقي ما عرفناش مزيان. وإلا لقيتي بان هاد العدد ا ما كينتميش لهاد الانترفال هذا من موان 1 جوسكا 1، يمكن لك تقول مباشره بان لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي اون جينيرال شنو هي لونسومبل فيد، يعني مجموعه فارغه ما عندها حتى شي حل. صافي واضح. حنا غادي نجيو ونعطيو ان اكزومبل في الطرفين، يلا ركزوا معايا مزيان. نجيو المثال الاول ديال هاد المساله هادي، اكزومبل نيميرو 1 ديال هاد الحاله هادي، باش عرفنا ما كاينش حل. مثلا قالوا لي ريزودغ دون R، حنا دابا باقي خدامين غير في R، résoudre dans R l'équation شنو هي ليكواسيون هادي؟ لا سويفونت كوسينوس دو x كتساوي لي مثلا 4. عطاونا هاد المعادله هادي، هذا اكزومبل نيميرو 1. الكوس دو x كيساوي لي 4، هادي نسبه كتسمى ان رابور تريغونومتريك، كتسمى ايكواسيون تريغونومتريك. وهاد الكوس دو x هي كتسمى لي ان رابور تريغونومتريك. وهاد العدد ايت ان نومبر ريال ابارتونون ا ار. واخا حنا اش غنشوفو دابا؟ غنمشيو نشوفو هاد العدد هذا. هاد العدد اللي كاين هنا الا كان محصور ما بين ناقص واحد وواحد مزيان حنكونو هنا، وإلا ما كانش راه المعادله ما عندها حتى شي حل. صافي شي حاجه بسيطه. دونك 4 واش كاين في المجال من ناقص واحد حتى لواحد؟ هاد العدد ما كاينش. دونك هنا ممكن تجي وتكتب puisque 4 n'appartenant pas à l'intervalle moins 1 jusqu'à 1، دونك هاد العدد راه ما كاينش. اشنو ممكن تقول؟ بان دونك
la solution dans R de l'équation est l'ensemble vide. يعني ما كاينش حل. يعني الكوس ديال شي عدد يعطينا 4 راه ما كاينش. الكوس ديال شي زاويه تعطينا 4 راه ما كاينش. هذا هو المعنى ديالها. ناخذ ان اوتر اكزومبل باش تفهموا ليا. اكزومبل 2 عطاونا مثلا قالوا لي ريزودر dans R l'équation فرضوا علينا الكوسينوس دو إكس ركزوا معايا مزيان est égal à moins 3. كنشوفوا عاوتاني هاد المعادلة هادي. هاد العدد هذا واش كاين في هاد المجال ولا ما كاينش؟ ناقص واحد حتى لواحد ما كاينش. دونك اشنو غادي نقولوا؟ نقولوا عاوتاني puisque moins 3 n'appartient pas ou bien n'appartenant pas à l'intervalle moins 1 jusqu'à 1. وغتقول دونك اشنو عندنا؟ l'équation n'admet aucune solution, c'est-à-dire la solution dans R est égale à quoi? Est égale à l'ensemble vide. يعني ما عندناش حل لهاد المعادلة هادي. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي دو زيكزومبل. دابا يمكن ليا ندوز لهاد الحالة هادي. دونك بالنسبة لهاد الحالة هادي نجيو ناخدو ان اكزومبل. ها هو اكزومبل نيميرو 1. قالوا لي résoudre dans l'ensemble R l'équation suivante. شنو هاد l'équation؟ عطاوني مثلا الكوسينوس دو x est égal à 1/2. صافي مزيان. دابا هنا في ليكزومبل غادي نفهمو شي امور. ركزوا معايا دابا. الا بغينا الحلول هنايا اول حاجه خصك واحد لا غولاسيون. نجيو نديرو لا غولاسيون. انا درتها في ليكزومبل علاش؟ باش تفهمها في التمرين. غولاسيون اللي خاص تكون شاد هي على الشكل التالي. هاي شنو هي لا غولاسيون؟ قالك الا عندنا، ركزوا معايا مزيان، الا عندنا الكوسينوس ديال واحد الزاويه كتساوي الكوسينوس ديال واحد الزاويه اخرى، الكوس كيساوي الكوس، يعني هاد النوع ديال المعادلات قالك عندها جوج ديال الحلول. شنو هما؟ قالك هاد الزاويه هادي اكس هي اما كتساوي ليا هاد الزاويه بلس 2 كابي، ولا هاد الزاويه هاي او بيان هاد الزاويه هادي كتساوي ناقص هاد الزاويه زائد 2 كابي، بحيث تلك كا appartenant à l'ensemble Z. إلا عندك الكوس كيساوي الكوس، شحال من حل عندنا؟ جوج ديال الحلول. يا إما هاد الإكس كتساوي ألفا بلس 2 كابي، ولا هاد الإكس هادي يعني هاد الزاوية كتساوي ليا موان ألفا بلس 2 كابي. شنو هو كا؟ أبارتون واحد العدد نسبي أبارتون أ زد. اش كيعني؟ هو لو نومبر دو روتاسيون، هو عدد الدورات. صافي مزيان. ملي مشينا للدائرة المثلثية قلنا الكوس ديال ألفا راه هو الكوس ديال مو ألفا، يعني عندهم نفس النسبة نفس العدد. صافي مزيان. دونك كيفاش دابا غنجاوبو؟ يعني في هاد ليكزومبل كيفاش غنجاوبو عليه؟ ولكن نطبقو هاد العلاقه هادي. الكوس دو اكس هو كاين، ولكن هنا كاين عدد وهنا كاينه نسبه، يعني هاد الشيء هذا راه هو 1/2. دابا حنا خصنا هاد الزاويه هادي بعدا نعرفوها شنو هي. انت بحال عندك دابا الكوس ديال الفا كتساوي ليا 1/2، الكوس ديال الفا اش كتساوي ليا 1/2. دونك انت خصك تجبد دابا هاد الزاويه الفا خصنا نعرفوها شنو هي، حيت هي اللي بغينا هنايا. باش تجبد هاد الزاويه ساهل، غادي شنو غادي دير؟ ركز معايا. غادي نجيو غادي نديرو الكوس دو اكس كتساوي الكوس ديال واحد الزاويه، باش تبان لينا هاد العلاقه هادي، باش تبان لينا الكوس ديال زاويه كتساوي الكوس ديال زاويه اخرى. باش تكون هاد العلاقه هادي خاص هاد العدد نحيدوه. باش نحيدوه كيفاش غنمشي من هاد العدد هاد الكتابه هادي؟ ساهل. غتمشي للكالكولاتريس وغتحولها الراديان، يعني غدير شيفت مود راد، شيفت مود راد، راه عندك تما غادي يطلع منها دير شيفت وغادي دير مود، غادي يطلع لك بزاف ديال الكتابات. هذيك راد غتوريك على الرقم 4. صافي غادي تحول الكالكولاتريس الراديان. شرا وريتو في الحصه الاولى، كنعاود ونذكر به. دونك ملي غدير المساله غدير شيفت، صافي مزيان، وغادي دير كوس، غتعطيك تكتب لك كوس موان 1، صافي مزيان، وغادي دير هاد العدد هذا، صافي وتسد القوس وغتعطيك الزاويه مباشره
غتعطيك هي بي سور 3. وإلا كنتي حافظ الكوس ديال بي سور 3 راه هو 1 على 2، الكوس ديال بي على 3 راه هو 1 على 2. ديرو في الكالكولاتريس غادي يعطيك. دابا إلا درتي الكوس ديال بي على 3 يعطيك هذا، إلا درتي الكوس موان زان ديال هذا غيعطيك بي على 3. العكس. صافي مزيان. نعاود الكوس ديال بي على 3 تعطيك 1 على 2، ولكن الكوس موان زان ديال 1 على 2 غادي يعطيني بي سور 3. صافي واضح. باش كندير الكوس موان زان قلت لك غدير شيفت كوس هذا العدد هذا، شيفت كوس هذا العدد هذا، وغادي تساوي غتعطيك هذه الزاويه هذه. احنا دابا هاد الكتابه ولات عندي بحال هذه اللي في القاعده. في الاول ما كانش عطاوني الكوس ها هو، ولكن هذا خصو يتغير يولي هكا. وريتك كيفاش. يعني حنا وصلنا لهاد الكتابه. الاكس ها هي والفا هي بي على 3. شوف القاعده اللي غادي نطبقها احفظها. غادي نجي نقول لهم يا اما هاد الاكس هادي غتساوي لي الفا اللي هي بي على 3 زائد 2 كابي، مزيان، او بيان غتقول لي هاد الاكس هادي غتساوي لي ناقص بي على، حيت كتبت ناقص الفا ناقص بي على 3 زائد 2 كابي، بحيث كا appartenant à z. صافي. نجي نوت نكتب ليه دونك لا سوليسيون في لونسومبل ار، تكتبهم كاملين بحال هكذا، ما كنعوضو حتى شي حاجه، هادشي كيبقى هكا. بي سور 3 بلس 2 كابي ها هي، ou bien moins pi sur 3 plus 2 كابي تيل كو كا appartenant à z. هادو هما الحلول كيتكتبوا بحال هكا. كاين هاد الحل هذا وكاين هاد الحل هذا. ما غادي نعوضو حتى شي حاجه وما تكتب حتى شي حاجه، كافي انك تحفظ غير هاد العلاقه هادي وهاد العدد تحولو لهادي. وريت كيفاش كالكولاتريس صافي وانت جاوبتي على المساله ديال الكوس. ولكن هاد المساله هادي غير في ار. الا قال لك الحلول في ار كتخليهم هكا، ولا قال لك شي مجال خاص هاد الكا هذا ما يبقاش، خصنا نعوضوه. ملي غيتعوض غتولي واحد زوايا خاصه. صافي مزيان. ماشي نصعب عليكم ولا شي حاجه، الشيء راه ساهل. ونعاود الا بغيتي الحلول في ار ها الطريقه. قالوا لي شي مجال حنا غادي نديروها، قالوا لي شي مجال هذا الكا هذا هو اللي غادي نحيدو. صافي ما كاينش اشكال. صافي انا نديرو حتى لهنا ونحيدو هذا الكا، نعوضوه بواحد الاعداد خاصه. كيفاش غادي نديرو؟ لا غادي نوريكم في المثال الموالي ان شاء الله. يلا ركزوا معايا. دونك دابا غادي ندوزو ليكزومبل نيميرو 2. ها هو اكزومبل نيميرو 2. ركزوا معايا دابا. قالوا لي résoudre dans l'intervalle مثلا من moins بي jusqu'à بي. صافي مزيان. عطاونا هاد الانترفال هذا. l'équation suivante. شنو هاد ليكواسيون؟ عطاونا الكوسينوس دو اكس كتساوي راسين كاري دو 3 سور 2. صافي مزيان. راسين كاري دو 3 سور 2. دونك عطاونا الحلول ديال هاد المعادله. بغيناهم فاش؟ في هاد المجال هذا. شوفوا دابا الفرق. المثال الاول كنت هضرت على ار، المثال الثاني على مجال. دابا حاولوا تركزوا معايا دابا. نجيو هنايا. دونك بالنسبه الا بغيتي تعطي شي جواب في ار، شي جواب في المجال، ضروري خاص تخدم ار هو الاول. يعني تخرج هاد ليكواسيون سور ار، عاد يمكن لك دوز للمجال. صافي مزيان. دونك نجيو هنايا غنديرو لا ريزوليسيون بعدا. برومييرمون ها هي ريزوليسيون دون ار، حتى نديرو في ار واخا ما طلبوهاش مني، ولكن ضروري عاد يمكن لينا نمشيو للمجال. صافي. لا ريزوليسيون دون ار كيفاش غادي نديرو ليها؟ ساهله. غنجيو عاوتاني لهاد الكوس هادي. ها هي كوسينوس دو اكس كتساوي ليا راسين كاري دو 3 سور 2. قلنا هاد العدد خصنا نحيدو. كيفاش غادي نحيدو؟ نمشيو كالكولاتريس وغنديرو شيفت غتعطيك بحال هكذا كوس موان زان ديال مربع 3 على 2 بحال هكذا. ديرها كالكولاتريس غتعطيك هي بي سور 6. خاصك تحول كالكولاتريس راديان باش تعطيك هادي، سينو غادي تعطيك 30 درجه يعني بالدوغري. دونك نجيو هنايا الكوس دو اكس ايكال راسين كاري 3 سور 2. دونك دابا اش غادي ندير؟ غنحيد من هاد الكتابه غتبقى لي بحال هكا. الكوس دو اكس كتساوي غيتحيد هاد العدد ونعوضو اش بالكوس بحال هكذا، بالكوس ديال هاد الزاويه هادي، الكوس ديال بي سور 6. ها هي ولات عندي الكوس كتساوي الكوس. صافي مزيان. حتى هنا قلنا الكوس دو اكس كتساوي جوج مربع 3 على 2. هاد العدد كيفاش كنحيدوه؟ كنمشيو كالكولاتريس كنديرو شيفت كوس. تكتب لي بحال هكا. من دير انت شيفت كوس غتعطيك كوس موان زان ديالها. تكتب هاد العدد
وغتعطيك بي على 6 وانت غادي تجي هنا تكتب الكوز ديال بي على 6. علاش هادشي كامل؟ باش نرجعوا للقاعده اللي وريتكم قبيله اللي هي الكوز ديال زاويه كتساوي الكوز ديال زاويه اخرى. الكوز دو اكس ايكال الكوز دو الفا. دونك شحال من حل دابا كاين هنا؟ جوج ديال الحلول. اش تقول؟ دونك اكس غادي تعطينا كتساوي بي على 6 بلس كوا بلس 2 كا بي ou bien x est égal moins p sur 6 plus 2 kpi tel que k appartenant à z. صافي مزيان. عندنا هاد الحل هذا ولا عندنا هاد الحل، ولكن هادشي فاش؟ في المجموعه ار، شي دون ار. صافي مزيان. دابا غنمشيو هذاك الشيء اللي باغيين هما ريزوليسيون dans l'intervalle من moins pi jusqu'à quoi? Jusqu'à pi. دابا تقول لي واش نديرو هادشي؟ غدير هادشي عاد غتمشي للمجال. صافي واضح. دونك غتخرج واخا ما طلبش منك هو في ار، راه ضروري خصنا نمرو من ار. عادي يمكن لنا نخرج هاد السؤال. كون قالوا لينا في ار مباشره ما غاديش ندير هادشي دابا، غندير هادشي الاولاني صافي ونحبس. صافي مزيان. دونك ريزوليسيون دون لانترفال. اش غادي نديرو؟ ساهل. غنشدو هاد الحل اللي لقينا دابا، غنأطرو في هاد المجال نشوفو شنو عطانا، ونشدو عاوتاني هاد الحل اللي عطانا هنايا ونأطرو في هاد المجال نشوفو شنو عطانا. صافي هادشي اللي غادي نديرو دابا. يعني غنخدمو باش بلون كادغمون. غادي نكتبها، غادي نخدمو باش بلون كادغمون. ركزو معايا مزيان. هاد بلون كادغمون كيفاش؟ غادي ناخدو، نحاول نقسم السبوره باش ندير كل حاله بوحدها. ركزو معايا مزيان. الحاله الاولى غادي ناخدو هذا الاولاني، ها هو بي سور 6 بي سور 6 plus 2 kp elle est comprise entre quoi et quoi? Entre moins p et pi. من moins p jusqu'à pi. هنا هو ايكال غادي ندير هنا فيرمي، غادي ندير هو ايكال. هنا عندنا اوفير غادي ندير هنا ستريكتومون. صافي مزيان. نمشيو للحل الاخر تا هو، ها هو موان بي سور 6 plus 2 kp elle est compris entre quoi et quoi? Entre moins pi et pi. هنا قلنا elle est fermée au égal. هنا ستريكتومون ها هو عندنا اوفر elle est strictement. صافي مزيان. يعني مكاينش هاد القيمه هادي. دابا شنو الهدف ديال التأطير؟ هو خاص يبقى ليا شحال لو نومبر دو روتاسيون. صافي مزيان. يعني لو نومبر كا هو اللي خاصو يبقى ليا. هاد لا فالور دو كا هي اللي خصنا نقلبو عليها شحال. وقلنا اش قلنا؟ بان كا ابارتونون ا زد، يعني غتكون يا اما زيرو يا اما واحد يا اما ناقص واحد، جوج ولا ناقص جوج، ثلاثة ولا ناقص ثلاثة، أربعة ولا ناقص أربعة. يعني دي نومبر اونتيي غولاتيف. داكوغ. دونك تكون عدد نسبي صحيح نسبي. نجيو هنايا كيفاش غادي تبقى كا هنايا؟ هاد بي على 6 خصها تخلصو منها، يعني خاصك تنقص بي على 6 من هنا وتنقصها من هنا وتنقصها من هنا، حيت هنا كاينه بلوس. دونك خصك تحيدها، باش تحيدها خصك تنقصها. دونك اش غادي نديرو دابا؟ غتولي عندي بحال هكذا 2 كا بي، ها هي محصور ما بين موان بي سور 6. نقصنا بي على 6 هنايا ونقصنا من هنا وغنقصوها من هنا. هنا بي موان بي سور 6. مزيان. وغتبقى لي هنا 2 كا بي، ها هي. وغنحسبو هذا موان بي فوا 6 هي موان 6 بي، موان 6 بي موان بي هي موان 7 بي سور 6، موان 7 بي سور 6. وهنا بي فوا 6 هي 6 بي، 6 بي موان بي سي 5 بي سور 6. مزيان. دابا باش نحيدو 2 بي خصنا نقسمو على 2 بي، يعني غتبقى ليا كا هنايا بوحدها. داكا. ونقسمو على 2 بي. باش نقسم على 2 بي غنضرب في المقلوب هنا تولي بحال هكذا موان 7 بي سور 6. حنا نقسمو على 2 بي، ها هي حنا قسمنا عليها، نقسمو على 2 بي يعني نضربها في 1 سور 2 بي. وهنا عاوتاني 5 بي سور 6 مضروبه في 1 سور 2 بي، ها هي. غنختزلو 5 بي مع بي، هنا بي مع بي. اش تبقى لي هنايا؟ تبقى لي موان 7 6 في جوج هي 12. دونك 6 فوا 2 est égal à 12. داكا. وهنا تبقى لي كا، هنا 6 فوا 2 سي 12. الفوق لي 5 فوا 1 سي 5. 5 sur quoi? Sur 12. هادشي اللي شاطرين. اش قلنا على كا؟ دابا هو كا بقى ليا بوحدو. مزيان. اش قلنا على الكا؟ قلنا هو عدد نسبي، يعني محصور يعني الاعداد الموجبه والاعداد السالبه، يعني كاين لا سيمتري بارابور ا زيرو. دونك نجيو هنايا ناقص 7 على 12 خصنا نحسبوها، غتعطينا تقريبا موان 0 فيرغول. صافي مزيان. الفيرغول هكا ما كيهمناش هنايا. عاوتاني هنا كا، هنا 5 إلا قسمتها على 12 تعطيك 0 فيرغول. وغتجي لهنايا واحد المستقيم ها هو، هالو 0 فين كاين. هاد موان 0 فيرغول اللي كتهضر عليها هي موان 0 فيرغول غتكون هنا.
و 0 شي حاجه غادي تكون هنايا 0 شي حاجه. شنو العدد النسبي المحصور بيناتهم؟ ها هو الزيرو، يعني ك حاله وحده اللي عندها فالور وحده اللي عندها اللي هي زيرو. دونك كنشوفوا العدد اللي محصور ما بين هذا وهذا، ولكن بشرط يكون عدد نسبي، يعني ما فيش الفاصله، ما فيش البسط والمقام، ما فيش الجذر المربع، ما فيه حتى شي حاجه. يكون قلت لكم يا اما 0 1 ناقص 1 2 ناقص 2 3 ناقص 3 4 ناقص 4. هادو هما الاعداد النسبيه. شنو العدد المحصور ما بين ناقص 0 شي حاجه و 0 شي حاجه؟ انا درت المستقيم باش تفهموا. ها هو العدد الوحيد هو 0، يعني كاش حاجه تساوي لي دابا 0. غنمشي دابا لهاد الشيء اللي درنا هنا، ها هو ولا هنايا الفوق، اضطرنا بي على ستير هاد كا باش تعوضها دابا تعوضها بزيرو. الا عوضتي كا بزيرو غيمشي هذا كامل غيمشي بحالو. واش تبقى ليا؟ غتبقى لي بي على 6 وغتجي هنا وتكتب هادشي امبليك، يعني يستلزم بان راه اكس كتساوي ليا بي على 6. هذا الحل الاول. يلاه لقينا الاكس الاول. نفس الخدمه اللي درنا هنايا غادي نمشيو نديروها هنايا. عاوتاني اش غادي ندير؟ خاصني نحيد ناقص بي على 6. باش تحيدها خصك تزيد بي على 6. الا زدتي بي على باش يكونوا متقابلين. الا زدتي بي على 6 هنا تزيد هنا وتزيد هنايا. هذا هو التعطيات. دونك غتولي عندي بحال هكذا 2 كابي كومبريز اونتر كوا اي كوا موان بي غتزيد عليها بي على 6، حتى هنايا بي غتزيد عليها بي على 6. صافي مزيان. ونحسبوا ناقص بي في 6 هي موان سي بي، موان سي بي بلس بي هي موان 5 بي سور 6. ركزوا معايا هنا راه غير نحسب كالكولاتريس. موان بي سور 6 هنا غتبقى ليا 2 كابي ها هي. هنا عندنا سي فوا بي سي بي، سي بي بلس بي شحال هي 7 بي سور 6. صافي. باش نحيدو عاوتاني 2 بي غتبقى ليا كا بوحدها الوسط. باش نحيدو 2 بي نقسمو عليها غتولي موان 5 بي سور 6 فوا 1 سور 2 بي. عاوتاني هنايا 7 بي سور 6 فوا 1 سور 2 بي. غتمشي ليا بي مع بي غتبقى ليا موان 5 سور 12 حيت 6 فوا 2. وهنا كا هنا غتبقى ليا تمشي بي مع بي غتبقى ليا 7 سور 12. وغنحسبو ناقص 5 على 13 قسمتها تعطيك موان 0. صافي مزيان. وهنا 7 سور 12 تعطيك هي 0. دونك شنو العدد اللي محصور ما بين ناقص 0 بحال اللي درنا قبيله؟ ناقص 0 شي حاجه و 0 شي حاجه تعطينا هي 0. دونك ك est égal à 0 implique que غنعوضو على بزيرو. ك غتمشي على تبقى ليا ناقص بي على سي تبقى حيت عوضنا ك بزيرو. دونك غتكون هنايا اكس est égal موان بي سور 6. وغتجي لتحت هنايا غتكتب بحال هكذا. دونك ها هما لي سوليسيون اس، ولكن ماشي في ار. فاش من انترفال فاردين علينا ها هو من موان بي بحال هكذا من موان بي جوسكا بي. لي سوليسيون شحال لقينا؟ جوج. لقينا موان بي سور 6 ولقينا بي سور 6. ما كتبناش مازال هاد اللي كنكتبو هنا بلس 2 كابي بلس 2 كابي، ما كتبناش هاد الهضره كاع. دونك شوفوا الفرق دابا. الحلول في ار ها كيفاش كيتكتبوا. صافي مزيان. ولا هادو اون جينيرال. وهنا الحلول الخاصه لي سوليسيون بارتيكوليير كيكونوا على هاد الشكل هذا. صافي مزيان. ولكن باش بلون كادرون واضح. دونك ندوزو دابا للسينوس، يعني المعادله ديال السينوس. نفس الهضره نخدمو عاوتاني الحاله الاولى والحاله الثانيه وفي ار وفي المجال. المهم باش تفهموا مزيان. يلا الوغ ننتقلوا دابا للكا نيميرو 2 اللي غادي يهضر ليا على ليكواسيون ديال السينوس. من بعد ننتقلوا للطونجون. صافي. بالنسبه ليكواسيون ديال السينوس نفس الهضره. غادي نجيو وغادي نشوفوا شحال عاوتاني كا عندنا. عاوتاني الا لقيتي نفس الهضره هاد سي، الا لقيتي هاد ا n'appartenant pas à l'intervalle -1 jusqu'à 1 حيت عارفين حنا بان السينوس محصور بين ناقص 1 و 1 بحال الكوس. ولا عاوتاني الحاله الثانيه تقدر تلقى بان داك ا appartenant l'intervalle -1 jusqu'à 1. صافي. اذا لقيتي انت هاد الحاله هادي بان هاد العدد ما كينتميش لهاد المجال، يمكن لك تقول دونك لا سوليسيون في المجموعه ار راه هي لونسومبل فيد، يعني المعادله ما عندها حتى شي حل، يعني ليكواسيون نادمي اوكين سوليسيون. داكا. نجيو هنا. وإلا لقيتي بان ا كينتمي دونك ليكواسيون ها هي دونك ليكواسيون admet des solutions. صافي. شنو هما دي سوليسيون؟ حنا جايين غنشرحو بحال نجيو للكا
numéro 1. ركزوا معايا فهمتوا. نجيو للكا نيميرو 1. اش كيقول لينا؟ اكزومبل نيميرو 1 يقول لي résoudre dans R l'équation suivante. شنو هاد l'équation؟ sinus مثلا de x مثلا est égal racine carrée de 2 sur 2. صافي مزيان. دونك عطاونا هاد ليكواسيون هادي، ولكن هاد ليكزومبل هاد العدد كينتمي ليه لهاد المجال. داكوغ، الا حسبتي كالكولاتريس غتلقى في هاد المجال. حنا بغينا شي عدد ما كاينش في هاد المجال هذا. دونك دابا انت ملي تعطى شي معادله خاصك ترد البال ديما لهاد العدد. دونك ناخذ شي عدد ما كينتميش لهاد المجال باش تعرف، يعني اول حاجه خاص تعرف. دونك نجيو هنايا مثلا غادي ناخذ 7 سينوس ديال اكس كتساوي 7. هادشي راه امبوسيبل، يعني دابا ولات غير من الشوفه انك غادي تعرف واش كاين حل ولا ما كاينش. صافي مزيان. دونك هنا اش غادي تقول؟ لا سوليسيون puisque 7, le nombre 7, bien la valeur 7, n'appartenant pas à l'intervalle moins 1 jusqu'à 1, donc l'équation n'admet aucune solution, c'est-à-dire que la solution dans l'ensemble R est l'ensemble vide. ما كاين حتى شي حل. صافي مزيان. هذا مثال ديالنا. صافي. دابا نجيو هنا ناخذو ليكزومبل نيميرو 1 بالنسبه لهاد الحاله هادي. عطاوني عاوتاني ها هي résoudre dans R l'équation suivante. شنو هي l'équation؟ عطاونا sinus de x est égal مثلا ناخدو 0. هلا حاولوا تركزوا معايا دابا. عطاونا السينوس دو اكس كتساوي 0. تقول لي ما يمكنش. علاش ما يمكنش؟ 0 راه كاين هنا هو من ناقص 1 حتى ل1 راه كاين العدد 0. ناقص 1 عاد 0 وعاد 1. دونك 0 كاين. ملي كاين 0 دونك كاين الحل. شحال من حل حنا غادي نشوف. دونك خاصك عاوتاني بالنسبه للسينوس خاصك تكون حافظ واحد لا غولاسيون اللي غادي ندير هنايا. ها هي لا غولاسيون تاني نعقلو عليها. قال لك الا عندنا السينوس، ها هي السينوس واحد الزاويه كتساوي السينوس ديال واحد الزاويه اخرى، يعني السينوس دو اكس كيساوي السينوس دو الفا. شحال من حل كاين؟ كاينين جوج، ماشي بحال الكوس. كاين الفرق. هنا غتقول هاد الزاويه هادي اكس كتساوي ليا يا اما الفا بلس 2 كابي، او بيان هاد اكس غتساوي ليا بي ناقص الفا، يعني بي موان الفا بلس 2 كابي تيل كو كا ابارتونون ا زد. صافي مزيان. دونك هنا الا عندك السينوس كيساوي السينوس، يا اما هاد الزاويه غتساوي ليا هاد الزاويه زائد 2 كابي، ولا هاد الزاويه غتساوي ليا بي ناقص هاد الزاويه زائد 2 كابي. كاينين جوج الحلول. غنجي نطبقو هادشي هنايا. دونك نبداو. عندنا هنا السينوس، هاي السينوس ديال واحد الزاويه كتساوي ليا 0. اش غدير انت عاوتاني؟ غتمشي للكالكولاتريس غتحولها للراديان وغدير شيفت. هاد المره سينوس غتعطيك سينوس موان 1 وغدير ديال هاد العدد هذا سينوس موان 1 ديال 0. السينوس ديال موان 1 ديال 0 الا قلبتي عليه كالكولاتريس غيعطيك هو 0. دونك ممكن تجي هنا تكتب هي السينوس دو اكس كيساوي ليا السينوس ديال 0، حيت السينوس ديال 0 هو 0. كيفاش وصلنا عاوتاني هنا؟ نعاود هاد العدد 0 بغيتي تحيدو ممكن تحيدو. كيفاش؟ غادي دير شيفت ودير سينوس غتعطيك السينوس موان 1. السينوس موان 1 غيتفتح لك واحد القوس، غادي دير بلاصتو 0 وغتسد القوس وغتعطيك 0. صافي غتجي هنا وتكتب السينوس ديال ديك الزاويه اللي عطاتك هي السينوس ديال 0. السينوس ديال 0 راه هي 0. صافي مزيان. عاد تجي لهنايا ها هي ولات ليا الكتابه بحال هادي. السينوس ديال اكس كتساوي السينوس ديال الفا، السينوس ديال الزاويه كتساوي السينوس ديال واحد الزاويه اخرى. شحال من حل؟ شحال من حل عندنا؟ جوج ديال الحلول. لاحظتهم هنايا؟ دونك غتعطينا اكس كتساوي، يعني هاد الزاويه كتساوي هاد الزاويه 0 بلس 2 كابي اللي هي 2 كابي 0 صافي بلا ما نكتبوها، المهم معاك كتبتها باش تبان. او بيان اكس كتساوي بي ناقص 0 هي بي ناقص الفا بي ناقص 0 زائد 2 كابي بحيث كا ينتمي الى زد. صافي مزيان.
هنا لا ريزولسيون راه دون ار، ما نفرضوش عليا المجال. يعني هنايا اش بقى ليا؟ نعاودو نكتبوهم. هاهي دونك لا سوليسيون اللي باغيين في ار شنو هما؟ 0 زائد 2 كابي هي اش؟ هي 2 كابي. زيد بي ناقص 0 راه هي بي. ها هي بي زائد 2 كابي تلك كا ابارتونون ا زد. هادو هما الحلول في ار. 0 زائد على 2 كابي راه هي 2 كابي، بي ناقص 0 راه هي بي، بي زائد شحال؟ بي زائد 2 كابي هي كتبناها. صافي هادو هما الحلول في ار. دابا غنشوفو الا فرضوا عليا واحد المعادله ولكن ماشي في ار، عاوتاني عطاوني في مجال باش نديرو عاوتاني التعطير. انا غادي ندوز دابا ليكزومبل نيميرو 2. دونك ندوزو ليكزومبل نيميرو 2. طلبوا مني مثلا résoudre dans l'intervalle، فرضوا علينا واحد الانترفال مثلا من 0 jusqu'à بي. ركزوا معايا مزيان، من 0 حتى لبي. صافي مزيان. شنو هما الحلول اللي طلبوا مني؟ مثلا ليكواسيون on a المعادلة هذه sinus de x d'accord est égal racine carrée de 2 sur 2. صافي حاولوا تركزوا معايا فيها. دونك هنا عطاونا هاد ليكواسيون ديال السينوس في الانترفال من 0 jusqu'à بي. بطبيعة الحال راسين كاري دو سور دو ابارتونون ان انترفال موان 1 جوسكا 1، يعني كتنتمي للمجال من ناقص 1 حتى ل 1. دونك كاينين الحلول كاينين الحلول. اول حاجه كيف قلت لكم غادي نديرو لا ريزوليسيون. ها هي لا ريزوليسيون دون ار. عادي يمكن لينا نمشيو للانترفال. نجيو هنايا ونكتبو سينوس دو اكس كتساوي لي راسين كاري دو 2 سور 2. باش نحيدوها كالكولاتريس عاوتاني شيفت سينوس تعطيك سينوس موان 1 ديال هاد العدد، الزاويه اللي غتعطيك هي بي سور 4. غتجي غتكتب سينوس دو اكس كتساوي ليا هي السينوس ديال بي سور 4. شحال من حل كاين؟ جوج. كيفاش هاد الجوج هادو؟ غتمشي غتكتب عاوتاني دونك سينوس ها هي دونك هاد الزاويه هادي كتساوي بي سور 4 بلس 2 كابي، او بيان هاد الزاويه هادي كتساوي بي غتنقص منها بي على 4 بحال القاعده اللي كنا درنا بلس كوا بلس 2 كابي حيت كا ابارتونون ا زد. صافي مزيان واضح. وشنو هي بي ناقص بي على 4؟ تحسبها 4 في بي 4 بي ناقص بي هي 3 بي على 4. وتجي تكتب اكس كتساوي 3 بي على 4. هذا هو الحل غير حسبناها 2 كابي. دونك كاين هذا الحل هذا ها هو، وكاين هذا الحل هذا. شحال من حل دابا؟ كاينه جوج ولكن فين؟ غير في المجموعه ار. دابا يمكن لينا ندوزو الحلول. هيا ريزوليسيون. La résolution sur quoi? Sur bien l'intervalle, sur l'intervalle 0 المجال 0 بي. صافي اش غادي نديرو؟ بطبيعة الحال لونكادغومون كيف وريتكم. نشوفو الحالة الأولى ونشوفو الحالة الثانية. الحالة الأولى شنو عندنا؟ عندنا بي سور 4 بلس 2 كابي غتكون محصورة ما بين 0 بي بجوجهم ويكال. علاش؟ حيت عندي بجوجهم داخلين هما فاهمين. نجي عاوتاني هنا لهاد الحل هذا اللي هو 3 بي سور 4 بلس 2 كابي اللي كومبريس اونتر كوا اي كوا اونتر 0 اي بي. دونك حنا نأطرو هذا ونأطرو هذا. شنو الهدف من هادشي كامل؟ باش نجبدو لو نومبر دو روتاسيون كيف قلت لكم، باش نعرفو الحل الرئيسي اللي كينتمي ليه هاد المجال هذا من 0 حتى بي. دونك نجيو هنايا باش نحيدو هاد بي على 4 نقصو بي على 4 من هنا نقصوه من هنا ونقصوه من هنا. غتولي عندي 2 كابي هنا 0 موان بي سور 4. هاهي نكتبوها 0 موان بي سور 4. هنا بي موان بي سور 4. هنا نقصنا ديجا بي على 4. 0 موان بي سور 4 سي موان بي سور 4. هنا تبقى لينا 2 كابي. بي ناقص بي على 4 شحال تعطينا؟ تعطينا هي 3 بي سور 4. حيت 4 في بي 4 بي ناقص بي هي 3 بي على 4. صافي مزيان. دابا غنحيدو هاد 2 بي غتبقى ليا كا بوحدها هنايا، يعني غادي نقسمو على 2 بي يعني مضروبة في 1 على 2 بي. ها هي
وهنا 3 بي سور 4 عاوتاني حتى هي غادي نضربو في 1 على 2 بي، غتمشي بي مع بي داكوغ، غتمشي هنا بي مع بي، اش تبقى ليا؟ تبقى ناقص 1 على 8 حيت 4 بجوج، وهنايا غادي 3 غتمشي بي مع بي تبقى 3 على 8 ناقص 1 على 8 هي موان 0 فيرغول، هنا ك و 3 قسمتها على 8 هي 0 فيرغول. دونك عاوتاني ها 0 فين كاين، ها موان 0 فيرغول فين كاين، ها 0 فيرغول شي حاجه فين كاين. دونك العدد اللي باغيين حنا اللي محصور بيناتهم ويكون نسبي راه هو العدد صفر. دونك هنا الا كانت ك كتساوي 0 امبليكو غادي نمشيو لهاد كنعوضو بزاف، واش بقى ليا الحل هو بي على 4 اكس كتساوي ليا بي على 4. هذا الحل الاول. ونمشيو نفس التأطير عاوتاني، غادي نديرو 2 كابي، غادي نديرو 0 غنقصو منها 3 بي على 4 ها هي، وهنا بي غتنقص منها 3 بي على 4 وتحسب على خاطرك تعطيك 2 كابي. هنا 0 ناقص 3 بي على 4 راه هي ناقص 3 بي على 4. هنا 4 في بي هي 4 بي، 4 بي ناقص 3 بي هي بي على 4. صافي مزيان. وغتجي هنا اش تولي 2 كابي، هنا 3 بي على 4 غنقسمو على 2 بي يعني مضروبه في الانفيرس اللي هي فوا 1 سور 2 بي، وهنا بي على 4 فوا 1 سور 2 بي. صافي نحسبو نختزلو بي مع بي تبقى ليا 3 على 8، وهنايا قسمنا على 2 بي تبقى لنا غي كا، هنايا غتمشي بي مع بي تبقى ليا 1 سور 8 ولا 1 ويتيام. صافي مزيان. دونك هنا في هاد الحالة هادي هنا قلنا موان 3 فيرغول، هنا موان 3، هنا موان 3 بي سور 8، هنا 1 سور 8. دونك تعطيك موان 0 فيرغول، هنا كا هنا تعطيك 0 فيرغول. دونك بطبيعة الحال كا اتيكال 0، ماشي ديما كا كيساوي 0 غير في هاد الحالات درتهم، راه كاين أمثلة أخرى يقدر كا يعطيو يكون على جوج الحالات ولا 3 ولا 4، هادشي راه جاي إن شاء الله في التمارين. دونك كا اتيكال أنا كنشرح غير الكل باش تفهمو مزيان. كا اتيكال 0 امبليك كو إلا عوضتي هاد كا بزيرو تتبقى ليا 3 بي على 4 تكتب إكس كتساوي 3 بي سور 4. صافي مزيان. هذا الحل الثاني. صافي غادي تجي هنا فينالمون غتكتب دونك bien par conséquent la solution sur l'intervalle 0 jusqu'à pi ها هي fermé borné غتعطينا جوج ديال الحلول شنو هما بي سور 4 ها هو اي 3 بي سور 4. شحال من حل كاين؟ جوج ديال الحلول. هذه لا رياكسيون ديال السينوس في واحد الانترفال بي، خصنا نديرو لا ريزوليسيون سور ار اي لا ريزوليسيون بوي لا ريزوليسيون سور ان انترفال ديفيني هما اللي كيفرضوا علينا في التمرين. دابا يمكن لينا ندوزو ليكواسيون ديال الطونجون نشوفو حتى هي الحالات ديالها. الوغ بالنسبه للكا 3 ديال الطونجون، طونجون دو اكس ايكال 1 هنا طبعا حنا عارفين السين والكوس. دونك بالنسبه للطونجونت انا غادي نعطي قاعده ديريكتومون باش ما تبرزش راسك. دونك الا عندنا هاد الكتابه خصنا نحولوها كيف قلت لكم بحال الكوس والسين. طونجون دو اكس خصها تساوي ليا بحال هكا طونجون ديال الفا. صافي مزيان. الا حولتيها لهاد الكتابه هادي هكا باش غتمشي غدير شيفت طونجون ديال العدد اللي عطيناك هنا وغادي يعطيك طونجون ديال ديك الزاويه. دونك شنو هما الحلول اللي عندي هنايا؟ كاين حل واحد غتقول دونك هاد الزاويه هادي اكس كتساوي ليا هاد الزاويه الفا بلس ماشي دو كابي بلس كابي. صافي مزيان. حيت مكاينش طونجونت في الدائره المثلثيه، هو مماس للدائره المثلثيه في زهره. وريتكم هادشي بلس كابي تيل كو كا ابارتونون ا زد. هذا الحل في ار. دونك هذه القاعده اللي خاصك تكون حافظها. صافي مزيان. صافي نجيو ناخدو ان اكزومبل شحال بسيطه. اكزومبل نيميرو 1 قالوا لي ريزودغ مثلا سور لانترفال ناخدو واحد لانترفال من موان بي سور 2 مثلا جوسكا بي سور 2. صافي مزيان. ناخدو بحال عطينا هاد لانترفال نشوفو واش كاين شي حل ولا ما كاينش. شنو هي ليكواسيون اللي عطينا؟ طونجونت دو اكس داكور اتيكال ا 1. دابا اش غادي دير نتايا؟ غتمشي للكالكولاتريس بطبيعة الحال وغادي تشوف هاد الواحد هذا، يعني خصو يتحيد تشوف الزاوية طونجون ديال اش من زاوية كتعطينا هاد العدد هذا واحد. قبل من هادشي خصنا لا ريزوليسيون دون ار هي الاولى، يعني عاوتاني نفس المسألة
المرحلة الأولى تكتب ريزوليسيون، ها هي ريزوليسيون دون ار. دونك كيفاش غادي نديرو ليها؟ نكتبوها بشي كالكالاتريس، غدير طونجونت دو اكس كتساوي، هاد العدد باش نحيدوها بشي كالكالاتريس غدير شيفت، غتعطيك بحال هكدا طونجونت موان زان ديال هاد العدد واحد، تعطينا هي بي سور كات. صافي غتجي هنا وتكتب طونجونت ديال بي على 4 هي اللي كتعطينا واحد. دونك هاد الكتابة هي هادي، هاهي طونجون دو اكس كتساوي طونجون دو الفا، الفا هي بي على 4. دونك شنو الحل؟ كاين حل واحد، اش تكتب هنايا؟ دونك بأن الإكس هاد الزاوية كتساوي بي على 4 ماشي زائد دو كابي زائد كابي. شوفو كلشي عنده براهين، حنا دابا مكيهمناش هادو قواعد خصها تقرا ليهم، بلوس كابي تلك كا ابارتونون ا زد. صافي مزيان. هذا الحل فاش غي دون ار. اش باغي نهوما على الانترفال، فهمت ضروري هادشي غادي دير لونكادغمون اللي عندك، غدير ريزوليسيون دابا، résolution dans l'intervalle moins pi sur 2 jusqu'à pi sur 2. صافي. يعني غادي نديرو التعطير ديالنا بشويه. شنو هو الحل اللي عندنا ديجا؟ عندنا pi sur 4، ها هي pi sur 4 بلس كابي، هادشي محصور ما بين موان pi sur 2 و pi sur 2. صافي. دابا نبداو ونأطرو. هنا درت على ستريكتومون حيت خارجي، هنا اوفير ان انترفال اوفير بورني. نجيو هنا باش نحيدو بي على 4 خصنا نقصوها، دونك غتبقى ليا هنايا 4 بي، ولا غادي نديرو موان بي سور 2 موان بي سور 4 ها وحده، ولا غادي نديرو بي سور 2 غنقصو منها بي على 4. صافي مزيان. وغنمشيو نحسبو في الكالكولاتريس، غتعطينا moins 3 pi sur 4، هنا 4 بي، هنا غتعطينا بي sur 4. إلا حسبتوها صافي مزيان غتعطيك موان بي فوا 4 هي موان 4 بي، موان بي سي موان سي بي sur 8. صافي غادي دير الاختزال غتعطيك موان 3 بي sur 4. هنا نفس الهضرة، بي فوا 4 سي 4 بي، 4 بي موان بي سي 3 بي sur 8. عاوتاني بطبيعة الحال غادي تجي هنايا، قلنا 4 fois pi c'est 4 pi، 4 pi moins pi حيت هنايا غتعطيك moins 2 pi، حيت غتعطيك هي 4 pi moins 2 pi c'est 2 pi sur 8، وغتختارها غتعطيك pi sur 4. هنا باش نحيدو هاد عاوتاني هاد بي هادي خصنا نقسمو على بي، غتبقى ليا هنا هكا، باش تقسم هنا على بي غتولي moins 3 pi sur 4 مضروبة في 1 sur pi. هنا نفس الشيء عاوتاني pi sur 4 fois 1 sur 4، شي بي مع بي، هنا بي مع بي تبقى هنا موان 3 sur 4 كا، هنا تبقى لينا بي مشات مع بي بقات ليا 1 sur 4. إلا حسبتي لها كالكالاتريس غتعطيك موان 0,، وهنا كا هنا 0,. نفس الهضرة عاوتاني. شنو العدد المحصور بين ناقص 0 شي حاجة و 0 شي حاجة؟ راه هو 0. غتكتب هنايا كا إيكال 0 امبليكو، غنحيدو هذا غادي نعوضو ب 0. ها هو فين هو هاد الحل هذا اللي خرجينا قبيله، غنعوضو كا ب 0 اش تبقى ليا بي سور 4. غنجيو نكتبو اكس ايكال بي سور 4. صافي. باغ كونسيكون بيان فينالمون غادي نجيو غادي نديرو دونك لقينا لا سوليسيون في الانترفال موان بي سور 2 جوسكا بي سور 2. لقينا الحل شنو هو بي سور 4. هذه لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون ديال طونجون دو اكس ايكال صافي. كاين حل واحد، كاينينش هنا جوج حلول. طونجونت فيها قاعده فيها الحل واحد، كوسينوس فيها جوج ديال الحلول، والسينوس فيها جوج ديال الحلول. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذه الحصه هذه. درنا لا ريزوليسيون ديال لي زيكواسيون تريغونومتريك. ان شاء الله غنحاول الحصه الجايه نعطيكم عاوتاني لي زينيكواسيون تريغونومتريك باش يلاه نحاولوا نكملوا الدرس ديالنا ونمشيو لي زيكزارسيس. السلام عليكم.